داخل الحكومة، موقع الأستاذ كفاعل أساسي داخل المنظومة ديال التربية الوطنية. وكان أيضا من طبيعة الحال لتنزيل الاتفاق اللي تم مع اتفاقين اللي تموا مع النقابات اللي هي نقابات أكثر تمثيلية. ما بين مخرجات اللي هي أساسية، هناك مخرجات اللي عندها علاقة بالنظام الأساسي اللي هو نظام أساسي موحد لكافة نساء ورجال التعليم. أنا نشير لازم نوقفوا واحد اللحظة غير حول العنوان ديال النظام الأساسي اللي هو عنوان تشير بأن النظام الأساسي الخاص بموظفي الوزارة المكلفة بالتربية الوطنية، أي تيسري هذا النظام الأساسي على كل موظف ديال الوزارة. وهذا في الحقيقة تعطي تفتح واحد المجال بأن ذاك الملفات اللي كانت أو المواضيع اللي هي كانت عالقة واللي كان بما يسمى لا أطر أكاديميات ولا المتعاقدين، الهدف عندنا هو نطوي نهائيا هاد الملفات. تقريبا عندنا 150 ألف ديال الأطر اللي هي أو الموظفين اللي هما معنيين، وبغينا من خلال هذا النظام الأساسي في الحقيقة تطبق عليهم كيف تطبق على كل الموظفين الآخرين بنفس الحقوق بنفس الواجبات نفس المسار المهني. وفتح هذا النظام الأساسي أيضا فيه واحد الترتيبات اللي هي جد مهمة، لأنها تبسط المساطر ديال الترسيم ديالهم، لأن واحد العدد منهم مازال ما تمش الترسيم ديالهم، ما كانوش اختاروا باش ما يترسموش في الإطار القديم. وفتحنا أيضا المجال باش يتم الترقية ديالهم بصفة رجعية وبمساطر اللي هي مبسطة، وهذا جد مهم. هذا يعني تقريبا واحد 150 ألف ديال الموظفين داخل القطاع. النقطة الثانية اللي هي أساسية، هي هناك إقرار واحد الزيادة ديال 1500 درهم اللي تطبق على جميع الموظفين ديال القطاع. متى نقول جميع الموظفين أي 335 ألف موظف اللي هما داخل هذا القطاع اللي غتطبق عليهم هذه الزيادة ديال 1500 درهم. وهذا تعني بأن ذاك الأستاذ، إلا خدينا الأستاذ ديال الابتدائي أو الأستاذ ديال الإعدادي اللي كان تيبدا المسار المهني ديالو ب 5100 درهم كأجرة صافية شهرية، غادي يبدا الآن لأن هاد 1500 درهم هي غتزاد على سنتين، نص هاد السنة بداية من 1 يناير 2024 ونص السنة المقبلة. من بعد ما تتم هذه الزيادة دوك السنة المقبلة غادي يبدا المسار المهني ديالو ب 6600 درهم شهريا كسميتو. وهذا واحد المجهود اللي هو جد مهم. هذا النظام الأساسي أيضا فتح الإمكانية ديال الترقي إلى الدرجة الممتازة اللي كان لواحد الفئات اللي كان في الحقيقة تيوصلوا للسلم 11 وتيوقفوا، ومنهم الأساتذة ديال الابتدائي وديال الإعدادي اللي كانوا تيوقفوا في هذا المستوى. وهذا تفتح واحد المجال باش لواحد الفئة اللي هي جد مهمة. غير خلال سنة 2023 و 2024 تقريبا 31 ألف اللي هما معنيين، والسنة المقبلة سنة 2025 واحد 20 ألف إضافية، والسنتين 26 27 كاين واحد 25 ألف اللي هما معنيين. إذا تقريبا واحد 80 ألف اللي هما معنيين خلال هاد الفترة. وهذا تيجعل بأن في آخر المسار ديال داك الأستاذ ديال التعليم الابتدائي أو الثانوي يمكن له يوصل لواحد الأجرة ديال 15 ألف درهم. باش نعطيكم، هو اليوم تقريبا الحد ديال سميتو هي 10000 درهم. دونك هذا في اخر المسار ديال هاد الاساسي غادي يوصلوا لهذا المستوى. النظام الاساسي فيه نقاط اخرى اللي هي ايضا مهمه، انا بلا ما ندخل التفاصيل ديالها. هناك واحد الهندسه جديده للهيئات وللأطر اللي في الحقيقة تنجمعوا واحد العدد ديال الهيئات وتنسهلوا تنفتحوا ممرات ما بين هيئة وهيئة أخرى من بعد امتحانات ومن بعد تكوين ومن بعد الامتحانات. هناك تحديد مهام ديال كل أطر
كل إطار من أطر موظفي الوزارة حددنا المهام. هناك أيضا فتح المباريات المهنية للتعيين في بعض المهن، خاصة فيما يخص الحاصلين على شهادة الماستر أو ما يعادلها. قد تنفتحوا هذه المباريات حسب الحاجيات ديال المنظومة، ولكن هذا تفتح واحد المجال لواحد العدد ديال الأطر اللي هي داخل الموظفين اللي داخل هذه المنظومة اللي عندهم الرغبة باش يحسنوا المهنة ديالهم بناء على واحد الاجتهاد وشهادات عليا. هناك أيضا من خلال هذا النظام الأساسي تنحلوا بعض الملفات اللي هي ملفات كانت عالقة لعدة سنوات. منهم واحد الملف اللي يمكن تسمعوه ما يسمى بزنزانة 10 اللي بإعطاء واحد الأقدمية اعتبارية ديال 5 سنوات لهاد الموظفين اللي هما مرتبين الآن في سلم 10، ولكن تم التوظيف ديالهم في سلم 9. وكاين أيضا هذا مهم لأنه تسمح بتغيير الإطار للمستشارين في التوجيه والتخطيط والممولين من بعد واحد التكوين. وكاين السماح أيضا بإدماج واحد العدد من بعض الفئات اللي هي الآن تتزاول هي تتزاول بتكليف بعض المهام، واللي من خلال هذا النظام الأساسي انت تكون تتزاول بالتكليف لواحد المدة أكثر من 4 سنين، راه يمكن الإدماج ديالها في بعض الهيئات. وهذا من طبيعة الحال تساعد باش نطويو واحد العدد ديال الملفات اللي هي كانت ملفات تخلق اضطرابات داخل القطاع، ونظن غتساعدنا باش نمشيو الى نخلقوا الجو المناسب باش التعبئة ديال كل أساتذة وكل في داخل هذا القطاع، والتقدير والاحترام اللي هو ضروري لهم لأنهم فاعلين أساسيين في مواكبة الإصلاح ديال هاد المنظومة. أنا نرجع يمكن لبعض النقاط اللي انتم أشرتوا لها بما فيها الأساتذة الموقوفين. احنا هاد الأساتذة اللي هما موقوفين هما ما كانش موقوفين حيت داروا الإضراب، كانوا موقوفين لأن كان واحد العدد ديال التجاوزات اللي قاموا بها. تم قرار بأن غتكون واحد اللجنة اللي هي لجنة إدارية اللي غتبدا تشتغل بداية هذا الأسبوع المقبل على الصعيد كل جهات باش تدرس كل ملف على حدة، باش تاخذ من بعد الترتيبات اللي هي ضرورية حسب الملفات وحسب ما كان قاموا به البعض في بعض الأحيان. ولكن هذا تفتح واحد المجال باش ندرسوا ملف بعد الملف. هناك أيضا كان سؤال حول الغلاف المالي اللي مخصص لهذا القطاع. هو كان واحد المجهود اللي هو مجهود مهم نظرا للعدد الحقيقة ديال الموظفين ديال هذا القطاع اللي يمكننا نعتبروا تقريبا واحد 17 مليار ديال الدرهم، ولكن ماشي كلها في سنة واحدة، راها خصنا نوضعوها باش نوضعوها في الصورة. هي في التنزيل ديالها لأن كاين زيادة في الأجور اللي هي على سنتين اللي تقريبا واحد 9 مليار ديال الدرهم، وكاين تعويضات تكميلية اللي هي حتى هي غادي يكون عندها واحد الآثار، وكاين اللي هو المسار المهني ديال بعض الفئات واللي من طبيعة الحال هذا تيمتد على واحد 4 سنين أو 5 سنين المقبلة. وهذا تيجعل بأن من طبيعة الحال هناك واحد المجهود، ولكن واحد المجهود اللي حتى هو متوزع على عدة سنوات.